لله على السلامة، الحمد لله على السلامة حبيبي، حبيبي الحمد لله على السلامة سعادة المنيولير. اهلا وسهلا فيك. شو طمني، بدك تضل هون ولا بدك ترجع لهونيك تعمل قصر بالكنار؟ لك هالحكي ليه؟ ما شايفني ولا ما شايفني شقد نحفان وخاسس؟ لعمى ما بقيان مني غير كناري. الله لا يوفقك يا ديبة هالخالة اللي عليك. لعمى بعد ما صار كل شي باسمي، كل شي فوق الشرطة بالكناري، صاروا يزقزقوا فوق راسي مثل الكناري. عارفة انك ناصب عديبة، ما هيك؟ لعمى بقى عيوننا عيوننا. لك لا ولا شو ناصب ما ناصب، ليش انا بنصب؟ كله كله قانوني. بس بعد ما اخذت الاملاك كلها طلع علي لهالاملاك قد حقها 3 مرات ضرايب، صاروا بدهم يحصلوا الضرايب كلها من هالكناري اللي قدامها. يحصلوا ومنك يا سيدي، بس يشوفوك ويلقطوك يحصلوا، اذا فيهم يحصلوا. اسمعوا لهالشوفة ولا والحشا، نحن ما عرفانين الله وين حاططنا، ما عرفانين شو صاير بالدنيا. نعم خوفتنا، ليش عم يصيروا؟ لا لك فوق شغلة اسمها النتربول، بينكشوك وين ما كنت تكون بالعالم كله، بينكشوك من تحت تقاطيع الأرض. شو تن نتبل شو هي؟ لا شو اسمها شو هي؟ لك ولك بعدين بحكي لك، بعدين بحكي لك. ها شو جماعتهم اللي عنا؟ يا مرحبا بزوارنا، يوم اللي فوق عديارنا، نجيك ولا وينك بعيد، نجيك ولا وينك بعيد. شو خيو؟ ولك احنا ما بنخلص منك هون، بتروح تبهدلنا ببلاد برا؟ يا ويلك من الله يا ما بتخاف الله. عجاد. نعم سيدي. خذني هالعريس ادفشه جوا. امرك سيدي. بس خذوا معه، خذوا معه. مع السلامة يا طبيبي. خيا سلم لي عديبة، إلا جودة بيحبك كتير، إلا بيعي كل شي فينك تبيعي مشان تطالعي. أنا اللي بدي أطالعك، روح روح. ما تخاف ما تخاف، خلاص مع السلامة، مع السلامة يا حمامة. يا مرحبا بزوارنا، يوم الانجو عند جارنا، مع السلامة. وين رحت يا جودة؟ وين رحت؟ وتركت لي قلبي مبخوش. تعال رجع يا جودة، تعال وسد لي هالدرخوش.